الالتهابات والأمراض مش موجودة بفراغ. بتتأثر طريقتنا بالتعامل معها بكتير عوامل. مثلا التعامل مع الكورونا وإيجاد لقاح لإله كان سريع جدا بالنسبة لفيروسات تانية، وأحد الأسباب هو سرعة انتشار هالفيروس، كيف ما كان عم يفرق بين غني وفقير، أسود وأبيض، رجل أو امرأة. أما فيروس إيبولا فلليوم بعد ما نحط جهد حقيقي لتقليص انتشاره أو الاهتمام بالمصابين، مع أنه 90% من يلي بينصابوا فيه بيموتوا. أحد الأسباب هو أنه غالبية الإصابات مركزة بأجزاء محددة من أفريقيا، وما بينحط نفس الجهد والمال على هالإصابات طالما مقتصرة بمساحة معينة فينا نعزلها عن باقي العالم. فينا نفكر نفس الشي بفيروس نقص المناعة أو ال HIV يلي مربوط انتشاره بالجنس والمخدرات، كيف لفترة كتير طويلة تم إهماله من أولويات القطاع الصحي لهذا السبب. بهالحلقة رح نحكي عن هالفيروس، الجنسانية والجندر. تخيلوا نحن بالثمانينات بأمريكا، يعني الفترة يلي انتهت فيها الحرب على فيتنام وانشهرت موسيقى الديسكو، وبعد عقدين من النضال من أجل الحريات الفردية صار عدد أكبر من الأشخاص المثليين قادرين يطلعوا ويسهروا ويحبوا ويكونوا عائلاتهم ومجموعاتهم الخاصة. بنفس الوقت عم يتص... بنفس الوقت عم يتصاعد اليمين السياسي بأمريكا، وأحد أهم الرؤساء والمؤثرين بالعالم وقتها كان رئيس أمريكا المحافظ ريغن كان بده يرجع العائلة المحافظة ضد الانفلات الأخلاقي حسب رأيه، وبنفس الوقت بده يرجع أمريكا لأمجادها وياخد التمويل من خدمات الرعاية الاجتماعية ويصبها بالعسكرة. يعني الزلمة ما كان ناوي على خير. ويالي محاسن الصدف هذا الوقت يلي بلش يطلع فيه أخبار عن مرض جديد وفتاك، هو مرض فقدان المناعة المكتسبة يلي منعرفه بالإيدز. ألاف الناس عم بتموت وما حدا عارف ليش. شو الفيروس يلي عم يسبب هذا المرض؟ كيف منتعامل معه؟ كانت غالبية المصابين من الرجال المثليين. طبعا ناس كتير خمنوا أنه الإيدز هو عقاب إلهي للمثلية، والرئيس ريغن اختار وقتها أنه ما يحكي بالموضوع بالرغم من أنه كان أهم كارثة صحية بأمريكا. لما نحكي عن ريغن وأثره عم نحكي عن صعود أفكار نيوليبرالية، يعني بتركز على أنه الأسواق تكون مفتوحة للشركات بدون ضوابط من الحكومة، وبتركز على أنه خدمات مثل الصحة مثلا هي مش من واجب الحكومة بل مسؤولية الأفراد، وبتفتح المجال لشركات الأدوية الخاصة بأنها تتعامل مع الأمراض بدل ما الدولة تعمل شغلها. فوقتها ريغن وحكومته تفادوا الحكي عن الإيدز لسببين. السبب الأول هو أنه أغلب المصابين ويلي عم بيموتوا كانوا مثليين وهم ما بيستاهلوا تعاطف حكومة محافظة ومقدسة للعيلة. والسبب الثاني هو أنه حكومة ريغن ما بدهم يحطوا أي تمويل للرعاية بالمصابين، ولا بدهم يمولوا الأبحاث عن المرض والفيروس المسبب أو إيجاد لقاح أو علاج. أوكي، خلينا نرجع لليوم. الوضع ما كان بقى بيحمل، ولهيك صار في مظاهرات وإضرابات من قبل مثليين ونسويات لا يضغطوا على الحكومة والمؤسسات البحثية إنها تلاقي حلول. صار عنا اليوم كذا لقاح وعلاج للفيروس، لدرجة إنه الشخص المصاب أو المصابة بفيروس HIV مش ضروري أبداً تتطور الإصابة عندهم لإيدز، بل ممكن يعيشوا حياة طبيعية تماماً، لأنه صار عنا علاجات مضادة للفيروس بتقلص نسبته بالدم ليبطل فيه خطر انتقال ويبطل فيه عوارض خطيرة، وبسببها بيقدر الأشخاص يمارسوا الجنس ويتجوزوا ويخلفوا بدون ما يخافوا من انتقال الفيروس. صار عنا أمور تانية مثل بريب يلي بيتاخد من قبل الأشخاص ما عندهم الفيروس ليحموا حالهم من الإصابة، أو أدوية مثل بيب يلي يؤخذ بعد ممارسة جنسية فيها احتمال إصابة أو بعد الاغتصاب من قبل شخص ما معروف إذا عنده الفيروس أو لا. هل هذا بيعني إنه نجحنا ضد الفيروس؟ بالحقيقة نعم ولا. نعم لأنه صار عنا الوسائل المناسبة لمعالجة الفيروس والمتعايشين معه، ولا لأنه أغلب العالم فعليا ما عنده هاي الوسائل. مثلا شركات الأدوية اللي اخترعت اللقاحات والعلاجات بيطلع لها حق حصري بتصديرها وبيعها لمدة 20 سنة وأكثر بأماكن مثل أمريكا. يعني الأدوية المضادة للفيروس كان ممنوع يتم شراءها أو صناعتها من قبل شركات تانية محلية وأرخص، فالشركة المصنعة الأولى كان بحق لها تحدد سعر هالعلاجات وتفرضه على السوق،
والسعر كان غالي لدرجة ممكن يكلف فوق $200 بالشهر. تخيلوا $200 قد ايه بتاخد من حياة شخص عنده عائلة بولاية فقيرة بأمريكا، أو من حياة شخص عم يعيش على $1 يومياً ببلد أفريقي، أو من حياة امرأة ما عندها مصروفها الخاص ببلد عربي. ضل يموت مئات الآلاف من الناس حول العالم من الفيروس يلي كان عم يتطور لإيدز، مع أنه العلاج كان موجود متوفر، وناس كتير أمريكان وأوروبية ومعهم مصاري ومصابين عم يعيشوا حياة طبيعية تماماً. وضروري اليوم نتذكر ونقدر شغل نشطاء جبارين بجنوب أفريقيا والهند وغيرها من البلاد يلي تحدوا احتكار شركات الأدوية والعلاج، تحدوا أسعار المبالغ فيها ويلي بتتصنع $1 فعلياً تنباع $200 ليقدر يصير تصنيع العلاج محال ببلاد تانية. ومع هيك لسه النسبة الأكبر من الناس مش مستفيدين من اللقاحات أو العلاجات، ولسه بعد في ثقافة بتعيب الناس يلي بتلقط الفيروس وبتقصيهم من المجتمع، بتعتبرهم وسخين أو فلتانين أخلاقياً. ولسه الفيروس يعتبر فيروس مثلي، مع أنه النساء والفتيات بشكلوا أكثر من 60% من المصابين، و10% من المصابين أساساً هن من الكبار بالعمر. طبيعة الحال من الأصعب على النساء أنهم يتحكموا بقديش ممكن يستخدموا واقي جنسي إن كان داخل أو خارج الزواج. أصعب عليهم يفكروا أنه لازم يفحصوا طالما المجتمع بحكم عليهم بشكل أقسى إذا كانوا مصابات. لهيك كمان نساء كتير بتخلف أطفال وبتنقل الفيروس بدون ما تعرف، خاصة بالحالات يلي بيكون زوج عم يخون بدون ما يهتم بالحماية الجنسية. ولأنه في وصمة على الفيروس أنه بينتقل بين الرجال فقط، الحملات التوعوية عن الإيدز غالباً بتستثني النساء. والمشكلة الثانية بالحملات التوعوية إنها بتشمل فقط الناس غير المصابين، بتتخلى عن المتعايشين مع الفيروس كأنه بطلوا بحاجة يندعموا، إنه خلص خسرناهن. لهيك الوصمة والإقصاء من أحد أكبر العراقيل تجاه حماية المصابين وضمان حياة كريمة إلهن. نساء كمان بيشكلوا النسبة الأكبر من عاملات الجنس يلي معرضات للإجبار على عدم استخدام حماية غالباً، يعامل مع تحدياتهم الصحية كأنها عقاب. اليوم غالبية الإصابات مركزة بأفريقيا، وأشخاص مثل العمال الأجانب ببلاد خليجية ما فيهم يفحصوا إذا عندهم الفيروس أو لا، لأنه بحال الإصابة فيه ممكن ينزعبوا من البلد. وكل ما كانت الفئة المصابة مشيطنة أكتر أو حياتها تعتبر أقل أهمية، كل ما صار من الأصعب نلاقي فيه جهد حقيقي لإيجاد حلول. بالماضي كان يعتبر فيروس نقص المناعة بمثابة حكم بالقتل، وكأنه الإصابة فيه هي نهاية العالم. بس اليوم أساليب الوقاية والعلاج صارت متوفرة بإيد شركات الأدوية، فأي موت من فيروس نقص المناعة هو موت يمكن تجنبه. شكرا لمشاهدتكم للحلقة. حكينا بهذا الفيديو عن كيف تم التعامل مع الإيدز بأمريكا، بس بحب أعرف ببلادنا اليوم كيف عم يتم التعامل مع الموضوع. إذا حبيتوا هاي الحلقة فيكن تعملوا لايك وسبسكرايب، وفيكن تشتركوا بالقناة على باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاي.